السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الفيديو جديد ان شاء الله، اللي غادي يكون خاص بالتصحيح ديال الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة الاستدراكية 2020. الموضوع مادة الرياضيات، مسلك العلوم الاقتصادية ومسلك علوم التدبير المحاسباتي. دونك كيف كنشوفو باش نبداو ان شاء الله في هذا الفيديو هذا بالتصحيح ديال التمرين الثاني، ليكزيرسيس الثاني، وهو عبارة عن بروبليم يعني لي تيب دو فونكسيون. دونك نبداو على بركة الله. دونك عندنا البارتي 1، لا بارتي A. هنا on considère la fonction numérique g définie sur 0 plus l'infini par g، هذه هي لا فونكسيون ديالنا، وبالتالي ال ln x ديما معرف فاش كيكون غير ln x، غير x لداخل ln معرف صفر بلس لانفيني، يعني في وسط ln خصو يكون أكبر قطعا من الصفر. دونك مونطخي أو سؤال كو g بريم دو x كتساوي لنا هاد العدد مهما يكون x ينتمي إلى المجال الموجب قطعا. دونك باش نجاوبو على هذه كيفصنا نقومو بعملية الاشتقاق. دونك هنايا نخدمو ليكزيرسيس جوج. دونك بارتي A. دونك كيف دونك جي بريم دو اكس سؤال 1. دونك غادي ناخدو لا فونكسيون ديالنا جي د اكس هي اكس كاري 1 بلس 2 موان 2 ln دو اكس. دونك هادي هي الفونكسيون ديالنا. دونك باش نديرو لها البريم غناخدوها بين قوسين اكس مربع زائد جوج ناقص جوج ln دو اكس. دونك نقومو بلا ديريفي ديالها. دونك اول خطوه ان شاء الله هي نفرقو. هنا كنلاحظو بان جمع بزاف ديال الحدوديات. دونك غادي نقومو كل وحده على حده بالاشتقاق ديالها. دونك كل وحده كنفرقوها، وبالتالي عندنا اكس مربع مشتقه اي عدد عندنا يكتب على شكل x أس n مشتق كيساوي لنا n، كتنزل n x أس n موان زان، يعني تنزل n ويتنقص بالأس. دونك غادي نلاحظو في الخدمة ديالنا تنزل n هي جوج ويتنقص من جوج واحد تولي هي x أس واحد، دونك هي جوج x. دونك زائد أي عدد كونستون بريميتيف عفوا لا بريم ديالو يعني المشتقة ديالو ديريفي ديالو هي صفر. دونك وبالتالي هنا عندي صفر ناقص. دونك هادي جوج للان د اكس. دونك حنا كنعرفو بان الاشتقاق ديال الان د اكس كيساوي واحد على اكس. دونك جوج سي اون كونستانت، دونك لا داعي للاشتقاق ديالها نخرجوها ونشتق فقط الان ديال اكس. الان د اكس قلنا الاشتقاق ديالها هي واحد على اكس، وبالتالي النتيجة هي جوج إكس ناقص جوج على إكس. دونك في المعطيات هما كيقولو لنا نحاولو نبينو على هاد الشكل، أي أنهم عملو بالجوج وحدو المقامات. دونك غادي نحاولو نعملو بالجوج، عطينا جوج إكس ناقص واحد على إكس. دونك إلا حاولت نوحد المقامات تجيني جوج. نوحد المقامات يعني هذا خص عندو مقام واحد، وبالتالي عندو المقام واحد كيخصني نضربو في إكس باش يولي عندو المقام. دونك ضربت المقام في إكس تا البسط غنضربو في إكس. دونك غادي يولي إكس في إكس هي إكس مربع ونقص منو هاد الواحد وكلشي على إكس. دونك سكيفو ديمونطري. دونك هذا هو السؤال واحد. دونك السؤال جوج هو étudier le signe de g' de x sur 0 plus l'infini. دونك هاد المعطى اللي عندي خصني étudier le signe ديالو، ندرس الإشارة ديالو. دونك كيف كيعرف كلشي السؤال الثاني، كيف كيعرف كلشي بأن المجال اللي عندي كنقول مهما يكون إكس ينتمي لصفر بليس لانفيني. الترجمة ديال هاد صفر بليس لانفيني شكون هي؟ هي إكس أكبر قطعا من الصفر. ها هو إكس
من الصفر للفوق وقطعان، يعني الصفر ما داخلش. دونك إلا كان إكس أكبر قطعة من الصفر فهذا راه أكبر قطعة من الصفر موجب، والجوج موجب، بقى لي هاد الفرق هذا. هاد الفرق هذا هو اللي خصني نعرف لو سين ديالو. مادام كان كانت هنا زائد غادي نقول بأن إكس مربع ونزيد عليه عاد مربع نزيد عليه عاد موجب، غادي يكون كلشي موجب. يعني ملي كاين الناقص مكنعرفش فوقاش يكون موجب أو فوقاش يكون سالب. دونك من هنا كنقول أن مهما يكون سميتو هاد العدد إكس أكبر قطعة سواء كينتمي لهاد المجال يعني أكبر من الصفر، دو هاد جي بريم دو إكس هادي اللي لقيتها هي هادي تأخذ إشارة إكس مربع ناقص واحد. prend le signe de x au carré moins 1. تأخذ إشارة x au carré moins 1 يعني خصني نرجع للسطر وندير x مربع ناقص واحد تساوي صفر. دونك هنا هاد الحالة هادي كل واحد كي غادي يحسبها، كاين اللي غيحسبها بطريقة وكاين اللي غادي يحسبها بطريقة. دونك كاين اللي غيحسبها بالطريقة ديال لي زيدونتيتي روماركابل، يعني غيقول هنا بأنها هي الواحد يمكن يعطيه أي مربع وتجينا أ مربع ناقص بي مربع، وبالتالي إكس ناقص واحد إكس زائد واحد، لأن أي إيدونتيتي روماركابل أ مربع ناقص بي مربع تكتب على شكل أ ناقص بي مضروبة في أ زائد بي تساوي صفر. حنا كنعرفو إلا كان شي عدد مضروب في عدد كيساوي صفر يعني أن العدد الأولي يساوي صفر أو الثاني يساوي صفر أو بجوج بهم كيساوي صفر. دونك كنقولو ديك أو أو هي اللي كتميز لي بيناتهم. دونك إكس ناقص واحد يساوي صفر أو بيان إكس زائد واحد تساوي صفر، أي أن واحد فيهم على الأقل كيساوي صفر أو بجوج بهم كيساوي صفر. دونك من هنا نعرف بأن إكس كيساوي واحد أو بيان إكس كيساوي ناقص واحد، يعني كنصيفطو الواحد هنا بالناقص كيولي عكس إشارتو هي زائد، نصيفطوه من هنا بالزائد يولي عكس إشارتو هي ناقص. دونك وبالتالي هنا عرفت الحلول ديال هاد المعادلة. كاين واحد اخر غادي يخدمها بالطريقه ديال اكس مربع يصيفط الاخر لهنا يجيني واحد، وبالتالي اكس كتساوي جذر واحد او بيان اكس تساوي ناقص جذر واحد. عفوا هاد ناقص خصها تكون هنا. دونك وبالتالي اكس كيساوي لنا واحد او بيان اكس كتساوي لنا ناقص واحد، لان جذر واحد هو واحد. يعني منين جبت هاد الخاصيه هادي يعني أن إلا كان إكس مربع كنعرفو بأن إلا كان إكس مربع كيساوي لنا شي عدد راه الإكس كيساوي إما جذر داك العدد أو ناقص جذر داك العدد. دونك وبالتالي واحد ناقص واحد كتلاحظو نفس الحلول. دونك هما شنو السؤال ندرس أنني نإتيدي لو سين ديال هذا ديال سميتو ديال جي بريم دو إكس، وبالتالي اللي مطلوب مني انا هو نحط طابلو ديال لو سين فقط. دونك هنا الصفر، هنا كندير لانترفال ديالي دومين ديفينيسيون، وبالتالي عندي شحال من حل. عندي ناقص واحد هذا نابارتيان با او دومين ديفينيسيون ديالي ديال دي جي، يعني صفر بلس لانفيني ناقص واحد ما كينتميلاش، وبالتالي حتى هذا نابارتيان با ا دومين ديال جي، وبالتالي كيبقى لي حل واحد هو الإكس إيكال أن والإكس إيكال أن. يعني بأي طريقة درتي غيبقى لك هذا هو الحل. دونك إلا ميمكنليش نقول هنا ناقص واحد، راه الصفر مكاينش موراه ناقص واحد، راه الصفر هو اللي كيجي من مور ناقص واحد. دونك الحل اللي بقى لي هو واحد. دونك كندير واحد الصفر هنا لأن مادام أن الحل ديالو يعني أن هادي كتنعدم في الصفر، وبالتالي جي بريم حتى هي كتنعدم في الصفر. دونك ندير هنا جي بريم دو إكس لأن الإشارة قلنا تأخذ إشارة هذه بلا ما ندير جي بريم دو إكس نيشان. دونك ما قبل واحد من هنا كنديرو عكس إشارة أ، وهنا كنديرو إشارة أ. دونك أ شكون هو داك العدد اللي لاصق مع إكس مربع هنا. شكون هو واحد. واحد كيف داير أكبر قطعا من الصفر، أكبر قطعة من الصفر، وهنا إشارة أ اللي هو إشارة أ أكبر قطعة من الصفر دونك موجبة، وهنا سالبة اوتوماتيكمون كانت هنا موجبة هنا سالبة. دونك هذا هو لو سين ديالاش جي بريم دو إكس. دونك السؤال تمت الإجابة عليه. دونك ثالثا calculer G de 1 et dresser le tableau de variation، وقالك الكالكول ليميت ني با دوموندي، يعني بلا ما تحط لنا في الجدول الكالكول ليميت. دونك السؤال الثالث نحسبو بعدا G de 1،
هما يعطيونا الجي ديال ان، وكنلاحظوا بان هاد الجي ديال ان حسوه راه هي لقيناها هنا باش كتعرف الخدمه ديالك صحيحه. دونك الجي دو ان غير يقول لك كالكولي جي دو ان، يعني انت خصك تتبع له الطريقه كيفاش حسبتي. ما كاينش شي واحد يجي يقول له لو جي دو ان حط له نتيجه نيشان، راه ما كيطلبش منك تحط نتيجه نيشان. حسب الجي دو ان، يعني تقول له واحد مربع الا بغيت تاخد النقاط ديال كاملين زائد جوج ناقص جوج الين دو ان. دونك حنا كنعرفو كلنا دابا تقريبا هاد الامتحان اللي كندير التصحيح ديالو في الاخر د العام، وبالتالي الاغلبيه كيعرفو شنو هي دابا الين د واحد. الين د واحد صفر، دونك غتبقى لنا جوج واحد مربع زائد جوج، اذا هي ثلاثة. وبالتالي لقيت شكون هو العدد، شكون هي الصورة ديال واحد بالدالة جي، هي ثلاثة. دونك قالك من بعد طراسي لنا واحد الطابلو، والطابلو باش نطراسيوه كيخص يكون اكس، ونحطو الدومين ديفينيسيون ها هو الواحد بلس لانفيني. دونك هنا خصنا جي بريم دو اكس، وهنا خصنا جي دو اكس. دونك لقينا هذه سالبة موجبة زي حدانا، دونك سالبة يعني نيجاتيف يعني ديكرواسونت، موجبة يعني كرواسونت. يعني إلا بغيت التغيرات أو لي فارياسيون ديال الدالة جي كيخصني ضروري نكون كنعرف لو سين ديال جي بريم دو إكس. دونك إلا كان لو سين نيجاتيف فالجي ديكرواسونت، كان بوزيتيف الجي كرواسونت. دونك الصورة د واحد لقيناها هي ثلاثة، نحطوها هنا. دونك اللي كيهمنا حنايا هو هاد النتيجة، هاد الصورة هادي واحد، باش نديتيرمينيو لو سين ديال جي دو إكس. هذا لو سين ديال جي بريم دو إكس لا علاقة بلو سين ديال جي دو إكس. هاد لو سين جي بريم دو إكس كيعطينا لي فارياسيون، أما هادي غتعطينا هاد لي ثلاثة، هادي غتعطينا عن طريق دراسة شكون لي فالو ابسولو، غتعطينا واش راها موجبة أو سالبة، أو موجبة في مجال أو سالبة في مجال، وسالبة في مجال. دونك نشوفو السؤال شنو كيطلبو لنا الأخري، هو جي دو إكس كتكون لنا شكون أكبر قطعا من الصفر. نلاحظ بأن أكبر قطعا من الصفر، وبالتالي أكبر قطعا من الصفر دونك راه فرق ما بين أكبر قطعا وأكبر من أو تساوي. دونك حنا نعرفو كيفاش جات هاد أكبر قطعا، يعني أن كاينة إشارة وحدة، يعني سين وحدة عند جي في المجال كامل، هو أن أكبر قطعا من الصفر. دونك نورمالمون ملي ما كتكونش عندي كرواسونت نيشان أو دي كرواسونت، هادوك هما الحالة فين كيكونو عندي جوج لي زانترفال. أما في حالة دي كرواسونت أو كرواسونت دي كرواسونت كيكون عندي انترفال واحد كندرس في الانترفال كامل، هادي كتكون غير فالور وحدة عندي. دونك نلاحظو السؤال كيفاش غنجاوبو عليه. غادي نقول سور ياش سور زيرو بلس لانفيني، شنو عندي ثلاثة، مالا كنهبط عند ثلاثة ونرجع نطلع، يعني ما كنفوتش ثلاثة، يعني ثلاثة عندي لتحت كاع، هاهي فالور مينيمال. فالور مينيمال حيت كنهبط عندها في المنحنى ونرجع نطلع، ما كنفوتهاش، يعني هي كنهبط كنلقى الفالور مينيمال ونرجع نطلع. دونك فالور مينيمال اش كيعني هاد فالور مينيمال؟ الفالور مينيمال تكافئ ان جي دو اكس اللي هي هادي اكبر، غير تسمع فالور مينيمال جي دو اكس كبر من الفالور مينيمال ديالها، يعني كبر مناش من جي ديال ان اللي حققت لي داك ثلاثة. ها هي شكون اللي حققت لي الفالور مينيمال؟ هي جي دو ان. اذا هي تكون مينيمال حاجه انا مينيمال عندي، يعني انا كبر منها، حاجه عندي ماكسيمال دونك انا صغر منها. دونك جي دو اكس اكبر من الفالور مينيمال ديالها اللي هي 3 مقارنه مع الصفر، فهي اكبر قطعا من الصفر. دونك جو صوت لهنا تعطيني نقول له جي دو اكس اكبر قطعا من الصفر. دونك وبالتالي هاد اكبر قطعا مهما يكون اكس ينتمي لهذا المجال. دونك وبالتالي من هنا كلها هادشي اللي كيهمني، هذا هو اللي كيهمني في هاد البارتي كلها، غير بواحد النقط، ولكن اللي غادي نحتاجها في الدوزيام بارتي هي هادي. دونك ندوزو لا دوزيام بارتي، هي بارتي بي. في لا بارتي بي شنو كنلقى عندي ان الفونكسيون ولات هي اف دو اكس، بحيث اكس كتساوي اف دو اكس كتساوي اكس على جوج زائد واحد الين ديال اكس على اكس. غنلاحظ بان دومين ديفينيسيون ديال لابارتي دو ديال اف هو نفس الدومين ديفينيسيون ديال جي.
لان ضروري خصني تكون عندي هاد اف سكوند ديال هادي درت اف بريم تاع هادي غتكون اون فونكسيون ديال جي. دونك اول سؤال هو مونطري كو ليميت صفر بلس مالو ولا ديال صفر بلس اكس اكبر من صفر، يعني صفر بلس كيساوي موان لانفيني اي دوني اون انتربريتاسيون جيومتريك او ريزولتا. دونك نشوف الليميت. قلنا حنا عندنا اف دو اكس شكون هي اكس على جوج زائد واحد زائد لين د اكس على اكس. دونك كسؤال اول في البارتي دو اللي هي ليميت صفر بلس اف دو اكس، اول حاجه كنقوم بها هي كنحط الاف دو اكس بالقيمه ديالها. ثاني حاجه كندير هي التطبيق المباشر. دونك لاحظ بان هذه الا طبقت عليها الصفر غادي تجي صفر على جوج، وبالتالي صفر على جوج هو صفر، دونك ما عنديش مشكل فيها. زائد واحد، ولاحظ بان هذه راه ما تخلطلكش مع الليميت ديال زائد ما لا نهايه، لان عند ليميت زائد ما لا نهايه دي ايزيال كتساوي صفر، ولكن عند الصفر بلس خاصك تكون كتعرف تميز الزيرو بلس. عند الزيرو بلس غنعطي هنايا غتجيني موان لانفيني، وهنا تجيني صفر بلس، والنتيجه غتجيني في الاخر فورم انديتيرميني. دونك الا حسبتها هكاك، الا جيت ندير ميمكنليش نقول صفر عفوا، دونك وبالتالي غناخد هادي بوحدها نعوضها بصفر بلس، يعني الين صفر بلس او ليميت صفر بلس لالين دي اكس معروف عندنا هو موان لانفيني. وهنا غنعوض بصفر بلس، يعني هاد النتيجه صفر وهادي واحد، شنو غتبقى ليها؟ تبقى لي ناقص ما لا نهايه على صفر بلس هادي، وهاد النتيجه غير تكون عندك ناقص ما لا نهايه على الصفر لا نيفيني على الصفر كتساوي ديما لانفيني، وهنا كندير جداء الاشارتين، دونك ناقص في الزائد تعطيني ناقص، دونك النتيجه هي موان لانفيني على حسب السؤال اللي قال لنا ها هو موان لانفيني. دونك تجي دير لو كار ليميت موان ليميت الين ديال ليميت ديال الين د اكس بوحديتو كيساوي شنو؟ موان لانفيني. تقول له اي ليميت عاود ديال صفر بلس ديال واحد على اكس اللي بقى هنا تحيد الالين بقات واحد على اكس، تقول له هي شحال؟ بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني نضربها في موان لانفيني تعطيني موان لانفيني. دونك اللي درت هي اما هادي هادي مقبوله، وخلاص هادي الليميت ديالها راه معروف. دونك ندوزو للسؤال الثاني. اييه لا مازال عندي اون انتربريتاسيون. لاحظ عندي تقول له اون ليميت ديال صفر بلس د اف دو اكس كيساوي لنا موان لانفيني، غير يكون عندك هنا اكس طونفير شي عدد كيعطي لانفيني، الانتربريتاسيون اللي هنا هو هاد اكس تساوي هاد العدد. اش كتقول؟ اكس ايكال زيرو، هذا فوقاش كيكون اكس ايكال زيرو؟ الى عطينا الاكس يعطينا زيرو في محور الاراتب نديرو اسقاط عمودي، كنقولو ايتون اسامبتوت مالها فيرتيكال مالها فيرتيكال اسي دو اف. دونك هذا هو لانتربريتاسيون ديالها. دونك ندوزو للسؤال اللي موراه جوج بي. جوج بي كيقول لك كالكولي ليميت بلس لانفيني ديالاش جوج ا عفوا كالكولي ليميت، ها هو كالكولي ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس. دونك باش نحسب بلس لانفيني ديال اف دو اكس كيف العاده غنحط ليميت بلس لانفيني ونعوض باكس على جوج زائد واحد زائد الين دو اكس على اكس. دونك لاحظوا هذه ايزيال كتساوي صفر، حاجه ايزيال كتساوي صفر عند زائد مانع، العكس ديال هنا فاش كان عند صفر بلس، في بلس كنعوض كل وحده بوحدها، ولكن عند زائد ما لا نهايه هذه كلها كتساوي، لان الليميت عندي زائد ما لا نهايه ديال الين دي اكس على اكس تساوي صفر، وهذه قاعده مستعمله يعني ايزيال. دونك كيبقى لي هنا واحد، وهنا زائد ما لا نهايه على جوج تعطيني زائد ما لا نهايه، وبالتالي النتيجه هي زائد ما لا نهايه. دونك كنتائج ديالي كنأطرهم. دونك غادي يجي لجوج بي
هنا ما عندي حتى شي انتربريتاسيون. علاش؟ لان لانفيني عطاتني لانفيني، هذاك باساج فيغ لي برونش انفيني هو اللي غنخدمو عليه في الاسئله اللي جايه مور. دونك هنا كيبقاو لك ليميت زائد ما هي ديال اف دو اكس ناقص اكس على جوج زائد واحد، تحسبو وتعطي اون انتربريتاسيون جيومتريك. هنا لاحظ بان اف دو اكس كتكون ديما ناقص منها شي حاجه. هذا المستقيم بالمعادله اكس على جوج زائد واحد اللي يمكن لي نسميه المستقيم إيكغيك، غتشوفوه من بعد. ها هو. دونك اول حاجه غادي نبدا بليميت زائد ما لا نهايه اف دو اكس ناقص ياش ناقص هاد العدد اللي هو اكس على جوج زائد واحد. دونك التعويض الداله، شكون هي الداله؟ اكس زائد اكس على جوج زائد واحد. لاحظ بانها هو زائد، باش غير نكمل الداله، زائد الين دو اكس على اكس. هادي راه غير عوضت اف دو اكس بالقيمه ديالها. غنقص دابا اللي لقاو لي نقصو اللي هو اكس زائد جوج، وكنلاحظ بان هو هذا تختزل. كنلاحظ بان هذا نقصتو صافي، خصني نختزل المتقابلين في الاشاره. دونك شنو كتبقى ليميت زائد ما لا نهايه ديال الين دي اكس على اكس، وهذه ازيال كتساوي صفر. حنا عاد قلنا هنايا، وبالتالي كيكون قالك انتربريتي هذا اللي كنقص شي حاجه من اف دو اكس كعدد كناخذها هي ايكغيك، وملي كتعطيني زيرو دونك غادي نعطي واحد بتيت اكسبليكاسيون هنايا. دونك سميتو اي الا كان عندي شي اف دو اكس ناقص اكس على شي ايكغيك كيساوي لي زيرو، كنقول اسامبتوت اوبليك. وإلا عطاتني اوكا، وإلا عطاتني النتيجه لانفيني كنقول برونش بارابوليك. دونك شكون هو لاسامبتوت اوبليك وشكون هو البرونش بارابوليك؟ هو داك ايكغيك اللي قلنا هذا. دونك ايكغيك ايكال اش كتقول؟ اكس على جوج زائد واحد ايت اون اسامبتوت، لان كتساوي صفر. اسامبتوت مالها؟ اوبليك مائل، اوبليك سي دو اف او فوازيناج من ديال هاد بليس لانفيني. كيف قلنا العاده ان الفوازيناج حتى كيكون تحت الليميت لانفيني عاد كنقولوا او فوازيناج، او فوازيناج دو بليس لانفيني. وهذه لانتربريتاسيون الثانيه اللي عندنا من بعد هاد لانتربريتاسيون. دونك جاوبنا على السؤال، وغادي ندوزو للسؤال 3 ا. و 3 ا هو نحسب اف بريم دو اكس نبينها كتساوي شنو؟ جوج جي دو اكس على جوج اكس مربع. دونك غادي نبداو على بركة الله باف بريم. اف بريم قلنا نحطوها نديرو اف بريم. دونك نلاحظ بان كل حاجه تشتق بوحدها، هادي تشتق بوحدها، هادي بوحدها، هادي بوحدها. هادي الا شتقيتها بوحدها راه واحد على جوج اكس، هادي كتكتب هكا. ندير لها بريم، الواحد بريم مشى للصفر، زائد الين دي اكس على اكس بريم. هادي غنطبق عليها القاعده ديال اف على جي بريم، او لا او على في بريم، يعني داله على داله بريم. دونك نرجع ندير تساوي. دونك واحد على جوج اكس مربع الا درت لها البريم ديالها، راه كيف قلنا في القواعد الا كانت عندي ك اكس بريم الكونستون، الا كانت شي كونستون مضروبه في اكس ما عندها حتى شي اس، عندها غير الواحد، دونك هي ك. هذه قاعده واحده اخرى. دونك واحد على جوج اكس، دونك عندك الكا اكس كي قلنا كتساوي ك، دونك حتى هنايا غتبقى لنا غير الكونستونط واحد على جوج، هذا صفر بلا نديرو دابا. وتبقى لي الالين ديال اكس، هادي غنخدم هادي اف على جي بريم، نضبطها هنايا اف على جي بريم. كنقول ام في الاول اف بريم مضروبه في جي، كنقص اف مضروبه في جي بريم، وكنقسم على جي او كاري. دونك نعقلو على هاد القواعد. دونك من هنا كيبان بان عندي الواحد على جوج، وهنا شنو غندير؟ زائد، ونبدا الاولى مشتقه ها هي مضروبه في الثانيه التحتانيه، وننقص عاود الاولى ما مشتقاش مضروبه في الثانيه مشتقه، ونقسم على الثانيه اللي هي هذه او كاري. دونك 1 sur 2 بلس، دونك شنو عندي؟
شنو عندي هنايا ال اند اكس قلناها هنا بان ال اند اكس بريم هي واحد على اكس، دونك واحد على اكس مضروبة في اكس ناقص ال اند اكس مضروبة في اكس بريم. قلنا اكس بريم الا كان اكس بوحدو درنا له الاشتقاق كيساوي واحد، اي عدد كونستون الا درت له الاشتقاق كيساوي واحد. دونك غادي تجينا واحد مضروبة في ال اند اكس هي ال اند اكس كلشي على اكس مربع. لاحظوا بان هنا كاين الضرب في المقام خصنا نديرو اختزال بالمقام وسميتو وبالبسط. يعني شنو يبقى لنا هنا اختزلنا باكس تبقى لنا واحد في واحد هي واحد. دونك النتيجة هي واحد على جوج زائد واحد ناقص ال اند اكس. دونك غتولي لنا النتيجة شنو هي؟ هي أن اف بريم د إكس كتساوي واحد على جوج زائد واحد ناقص ال د إكس على إكس مربع. لاحظ بأنهما كيطلبو لنا أنها تكون جوج إكس في المقام، يعني إلا لاحظتي الضرب ديال هادو يعطيني جوج إكس في المقام، جوج إكس مربع عفوا. دونك ضربنا المقام في المقام، إذا هذا نضربوه في هذا وهذا نضربوه في هذا صح. دونك غنضرب واحد في إكس مربع يعطيني إكس مربع، غنضرب جوج في هذا العدد غيعطيني زائد جوج مضروبة في هذا العدد ناقص جوج إلين ديال إكس. دونك شكون هي الجي د إكس اللي كانت عندي في الأول؟ هي إكس مربع زائد جوج ناقص جوج إلين د إكس، هي هذه بالضبط. وبالتالي نقول بأن جي د إكس على جوج ديال إكس مربع سكيفو لي مونطري. دونك جاوبنا على السؤال، يبقى لنا 3 سي. دونك السؤال 3 سي شنو كيقول لي؟ كيقول لي بان اون ديدوير كو اف اي كرواسونت. باش نبين ان اف كرواسونت في هذا المجال خصني الاشاره ل اف بريم، وانا كنعرف بان مهما يكون اكس كينتمي لنا صفر بليس لانفيني كنعرف بان هذا العدد هذا موجب قطعا. اذا اف بريم تاخذ اشاره جي ديال اكس. وإلا لاحظتيو في السؤال في التمرين الأولي في البارتي اون بينا بأن جي دو إكس موجبة عاود قطعا هنايا، دونك غتولي لنا اف بريم موجبة قطعا. دونك كيفاش غنبينو داكشي؟ غادي نبينوه بواحد ديسيرتاسيون. سيت ديسيرتاسيون سهلة تحفظ. مهما يكون إكس أبارتيان أ زيرو بليس لانفيني شنو قلنا؟ قلنا أن جوج إكس أو كاري كيقطع من الصفر، هادي جوج إكس أو كاري كيقطع من الصفر. دونك وبالتالي دو كتقول دو شنو؟ دو اف بريم دو إكس برون ماذا؟ برون لو سين دو شكون؟ ديال جي دو إكس. اي اون جي دو إكس أكبر قطعة من الصفر، يعني في هذا المجال دو إذا كانت هادي كتاخد إشارة هادي وهادي موجبة فهادي موجبة. دو اف بريم دو إكس أكبر قطعا من الصفر. دونك G est croissante, strictement croissante. Enfin, strictement croissante. أو نقولو بأنها croissante. دونك السؤال جاوبنا عليه. دونك 4 سوا دي هو هذا دو المعادلة y كتساوي لنا x على جوج زائد واحد. قالك ديتيرميني لي كوردوني دو بوان دانترسيكسيون دو لا دروات دي إلى كورس سي، يعني عطيني الإحداثيات ديال التقاطع ديال هذا المستقيم مع السي، وغي نسمع لي بوان دانترسيكسيون اوتوماتيكمون حل المعادلة اف دو اكس ناقص y إيكال زيرو صح. دونك هذا يكافئ أن اف دو اكس شكون هي؟ x على جوج زائد واحد زائد ln د x على x. ندير هذا بين قوسين نبين لكم لأن غادي تنقص x على جوج زائد واحد هو y كتساوي صفر. هذا عاود يمشي مع هذا كيف بينا في السؤال اللي قبل، سو كي فو دير أن f ديال x ناقص عفوا أن ln ديال x على x تساوي صفر. صافي هادشي نبغيو. دونك كيفاش شنو هما الحلول لهاد المعادلة؟ حنا نعلم أن مهما يكون x أبارتيان
عاوتاني صفر بلس لانفيني، أن إكس أكبر قطعا من الصفر، يعني هذا العدد موجب قطعا. وبالتالي حلول المعادلة ديال هذه كي لاصقين بهاد الحلول ديال ال اند اكس، لأن ال اند اكس النتيجة اللي في وسطها حقا كبر قطعا من الصفر، ولكن النتيجة ديالها راه تنتمي إلى ار، ربما بوزيتيف ربما نيجاتيف. دونك دو هاد اف دو اكس ناقص إيكغيك اللي هي هادي prend le signe de prend le signe ديال هاد العدد ln دو اكس. وبالتالي كنرجع للسطر وكنقول ln ديال اكس تساوي صفر تكافئ أن ندخل ليكسبونونسيال على ln دو اكس يدخل ليكسبونونسيال على الزيرو. دونك ليكسبونونسيال كيخلينا أن الإكس تشد بلاصتها تهبط، و أو دو صفر أي عدد إكس أس زيرو كيساوي صفر، بشرط أن إكس تكون تخالف صفر، لأن صفر أس صفر فورم انديتيرميني. دونك أو أس صفر واحد عفوا تساوي واحد، إكس أو أس صفر واحد، دونك هذا هو إكس لأن أبارتونون أو دومين ديفينيسيون دو إف. دونك ها هو عندنا الحل شكون هو. دونك هما بغاو لي كوردوني، دونك الكوردوني لقيت واحد منهم، ها لاحظ ديما كيقولك لي كوردوني دو بوين، راه ما كيكذبوش عليكم، دي بوين يعني عندك بوين وحده، كون كانوا غادي يبغيو جوج غيقولك لي كوردوني دي بوين. دونك دي بوين عندك وحده وها هي، ها هي تقاطع، ها هي كاينه في الرسم، كتبان في الرسم، ها هي التقاطع ديال دي مع السي في نقطه وحده اللي ها الاكس ديالها بان هو واحد، ها هو شتيوه، اسقاط العمودي ديالها على المحور الافقي يعطيك اكس ايكال ان، هذا الماط كيتسمى. دونك إيكغيك فين كنرمزلو؟ إيكغيك كنعوض باش نلقى إيكغيك هادي تلك إيكغيك شكون هي؟ إيكغيك كنعوض في هاد الدلتا، هادي كنعوض في هاد الدلتا. دونك إلا كان إكس كيساوي واحد، إيكغيك شنو كتساوي؟ واحد زائد واحد، واحد على جوج زائد واحد، دونك هي تلاتة على جوج. نحل المقامات ونعطي الكالكول تحسب ونهني راسي. دونك منين جاتنا تلاتة على جوج إيكغيك، دونك غادي نقولو بأن إكس إيكال أن et y égale 3 à la juge sont les coordonnées du point d'intersection de C de F et D مستقيم. دونك هكا كنكون جاوبت على السؤال. دونك اللي موراه غادي يقول لك كالكولي مازال عفوا 4 بي étudier le signe ديال f de x ديال f de x ناقص، دونك يدويغ لا بوزيسيون غولاتيف. دونك إلا جينا نشوفو راه حنا ديجا إتيدينا لو سين ديال f، ها هو f de x ناقص y، يعني شنو عطاتنا؟ عطاتنا هادي وديجا بينا لو سين ديالها، لو سين ديالها هو ديجا بينا الحل ديالها هو x ناقص واحد. دونك باش نإتيديو لو سين ديالها دابا بقالي فقط ونعطي البوزيسيون غولاتيف، بقالي فقط شكون هذا من سؤال 4 بي باش نإتيديو لو سين ديالها نحط هاد النقطة اللي لقيت واحد، وهذه هي اف دو اكس ناقص إيكغيك، وهنا كيطلب لي البوزيسيون غولاتيف. دونك حنا قلنا بأن عكس إشارة هنا شكون؟ عندي الإلين دو إكس عنده إشارة قدامه موجبة، والإلين هنا عنده إشارة موجبة، يعني أن موجب قطعا، وبالتالي هنا زائد وهنا ناقص، إشارة عكس إشارة دونك سالب عفوا دونك ماشي طابلو دو فارياسيون. دونك وبالتالي دابا كيخصنا، دونك عفوا غادي نعاود هذا كلها باش يكون متضح. دونك غادي يكون عندي واحد الطابلو هكا اكس، ويكون عندي اف دي اكس موان إيكغيك، تكون عندي لا بوزيسيون غولاتيف، عندي بلس لانفيني زيرو والواحد اللي لقيت إكس إيكال واحد. دونك
وهنا لي كوردوني ديال البوان اللي لقيناها 1 3 على 2 ديال البوان دانترسيكسيون. وهنا شنو قلنا؟ بوزيتيف نيجاتيف، عكس اشاره عكس اشاره دونك اللي نبغي نلقاو في البوزيسيون ريلاتيف الا كانت ناقص فانه كيعني ان سي دو اف او دو سو اي تحت دي، يعني ان اف دو اكس من تحت هذا. واذا كانت بوزيتيف غنقول سي دو اف او دو سو يعني فوق دي. دونك وهذه هي البوزيسيون ريلاتيف. من في المجال 0 1 كيكون من تحت دلتا، وفي المجال 1 زائد مايا كيكون فوق دلتا. الى رجعنا للشكل غنلقاو من 0 ل1 كيكون سي دو اف ها دلتا في هذا المجال كيكون من تحتو، وإلا بدينا من 1 لبليس لانفيني كنلقاوه كيرجع فوق. دونك الشكل الطابلو ديالنا عندنا صحيح ديال الكونكافيتي ديال البوزيسيون ريلاتيف عفوا. دونك سؤال 5 كيقول لك كالكولي اف 1 و كالكولي اف بريم دو 1. دونك راحنا عارفين علاش كيطلبوا هادو، يعني جايه ليكواسيون دو لا طونجونت، وهي هذيك كيقول لك كالكولي اف 1 اف بريم دو 1 اي دوني ليكواسيون دو لا طونجونت عند الافصول اكس 0 ايكال 1. دونك نكالكوليو اف 1 فيما كان عندي الاف فيما كانت عندي الاف عفوا هي نعوض الاكس بالان. دونك 1 على 2 زائد 1 زائد الين 1 على 1 الين 1 صفر، صفر على 1 صفر، تبقى لي 3 على 2 صافي. دونك اف بريم غنمشي لاف بريم اللي لقيناها اللي قال لنا نبينو عفوا هنا هي، ونعوض اف بريم اكس نعوضو بواحد، اي ان شنو غتولي عندي هي جي دو 1 على 2 1 مربع. دونك جي دو 1 رانا ديجا حاسبينها، جي دو جي دو 1 عطاتنا 3 ديجا محسوبه، جي دو 1 ايكال 3. دونك نحسب جي دو 1 شنو كتساوي 3 على 2 في 1 هي 2 وبالتالي 3 على 2. دونك من هنا ليكواسيون دو لا طونجونت هي على الشكل التالي اف ديال اكس 0 بريم عامل اكس ناقص اكس 0 بلس اف دو اكس 0 تيل كو ان هذاك الاكس 0 كيساوي 1. دونك نرجع نعوض به. دونك الى عوضت به غادي يولي اف بريم دو 1 اكس موان 1 بلس اف دو 1. دونك لاحظ بان اف بريم دو هادي 3 على 2 و اكس ناقص 1 زائد عاود 3 على 2 اف دو 1. دونك نخدم الخدمه ديالي كنشر 3 على 2 اكس ناقص 3 على 2 زائد 3 على 2، وبالتالي 3 على 2 مع 3 اشارتين مختلفين كيمشيو، شنو كيبقى لي y كيساوي 3 على 2 اكس. هذا هو ليكواسيون دو لا طونجونت. ولكن بغيت نعرف شكون هي النقطه بالضبط، نعوض هاد اكس هنا 1 وتبان لي بان 1 و إيكغيك نعوض هنا تعطيني 3 على 2. هذه هي لا طونجونت، ولكن هما لي طالبين لي حنايا باش إلا كنا غنحتاجو نرسموها في الشكل. دونك نرجع للشكل ونلاحظ بان جاوبت على السؤال. دونك غادي نشوف سؤال 6. سؤال 6 شنو كيقول لي؟ لاحظوا مزيان معايا. دون لا فيغور سي دي سي هادي لتحت سي لا كوب ريبريزونطاتيف ديال اف، la courbe représentatrice de f et de la droite d'équation، يعني هاد السي هذا هو اللي كيمثلنا f de x في الميبيان، و دي ها هي حتى هي اللي كتمثلنا هاد دي هذا في الميبيان. دونك كيف قلت سي دي اف كتمثلنا اف و دي كيمثلنا هاد ليكواسيون هادي. دونك سوا ا ها هو هاد ا قالك سوا بانه هو البوان دانترسيكسيون ديال اف سي دي اف مع او اكس باينه.
Donc, donner à partir de la courbe C le signe de f de x. Le signe هذه هي c de f. هيا. لو سين دو اف دو اكس ديالها باين. حنا شنو كنقولو؟ اللي كيكون فوق او اكس، اللي فوق او اكس موجب، واللي تحت او اكس سالب، لان المقارنه مع سي دو اف مع من؟ مع او اكس اللي كان فوقها. دونك كنلاحظ بان المجال كينقسم لجوج المجالات، من الصفر ل ا ومن ا بلس لانفيني، فين كيتقاطع مع او اكس في ا. دونك من الصفر ل ان، من ا عفوا، ومن ا لهنايا. دونك شنو غادي نقول؟ غادي نقول سور، واحد معايا بالضبط، غادي نقول هذا السؤال 6 سور المجال اللي هو صفر ما داخلش ا داخله هذا، غنلاحظ بان سي دو اف اي طو دسو تحت او اكس، دو اف بري اف دو اكس هي كتكون من تحتو كتكون سالبه. وعاود سور المجال ا داخله بلس لانفيني سي دو اف اي طو دسو فوق او اكس، ها هي هنا من هنا لهنا سي دو اف هو الفوق من او اكس. دونك دو اف دو اكس اكبر قطعا من الصفر. وبالتالي هذا هو لو سين اللي بغاو، يعني في هذا المجال موجبة وفي هذا المجال سالبة. وهكا ان شاء الله كنكونوا خدمنا التمرين الثاني ديال الامتحان ديال الدورة العادية ديال 2020. نضرب لكم ان شاء الله موعد مع لابارتي الاخرين او لي فيديو الاخرين اللي غيكون فيهم الشرح ديال لي سويت ليكزارسيس 1، وفيديو الاخر ان شاء الله غادي يكون فيه لو شوا ليكزارسيس او شوا. دونك كنقول لكم شكرا على المتابعة، والى اللقاء في فيديو قادم.